السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم في قناه الاكل الصحي. كنتمنى من عند الله الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. جيت اليوم ان شاء الله نقدم لكم عجينه الصابلي للمناسبات والاعياد والافراح. كتجي ناجحه 100%. معتمدها عندي انا. هاد الطريقه هذه اللي كنعتمد عندي وسهله ودغيا دغيا كتوجد لينا وكتعطينا الصابلي زوين ما يتشققش وما كيخسرش في الفورمه ديالته وما كيتهرس ليناش وما كيتفرتش ملي نكونوا كنخدموا به. المهم هاد الصابلي هذا ان شاء الله العجينه ديالته غنحتاج لواحد الكيلو ديال الدقيق. غنحتاج الكيلو ديال الدقيق على حسب الخليط. ما غاديش المهم ملي غادي نعجن ان شاء الله غنقول لكم شحال غادي ندير، شحال غادي ندخل. كاس ونص ديال الزيت، 250 غرام ديال سكر كلاصي من نوعيه جيده، واحد مارغرين اللي كان اي نوع. عندي انا هذا النوع هذا اللي كاين اللذه كاين عطا الله. 3 ديال البيضات على حسب الحجم يكونوا كبار. 3 ديال معالق ديال نيدو. هذا نيدو هذا هو اللي غيكون عباره عن محسن للدقيق باش يجينا الصابلي ديالنا زوين وهشيش وفيه مذاق ديال البنه. بالنسبه لهذا الصابلي انا ديالي اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله غادي نسمو بالروح ديال اللوز. الا ما كاينش الروح، الا ما كاينش اللوز بودر، 2 ديال المعالق كبار نديروا الروح ديال اللوز. المهم على حساب كل واحد كيفاش بغى ينكه هذا الصابلي ديالو ماشي مشكل. المهم انا غادي ندير هنايا الروح ديال اللوز، غندير واحد راس المعلقه. غنحتاج غادي ندوزو ان شاء الله للطريقه. بالنسبه للطريقه كتكون سهله دغيا كنوجدوها. وهذا الصابلي هذا المده اللي غادي نحطوه في الثلاجه مده ديال 4 سوايع حتى 5 ديال السوايع. عاد ممكن نشكلوه بالطريقه اللي بغينا. غنحتاج انايا هذا السكر باش غنخلط انايا هذا الصابلي ديالي. بسم الله. غناخذ الزبده ديالتي هكذا. الزبده كتكون على درجه حراره المطبخ. غادي نجيب باش نغربل هذاك السكر كلاصي ديالي. غادي نغربل، ضروري ما نغربلو السكر كلاصي حيت كيكونوا فيه دوك الحبيبات ما غايبغيش يدخلوا لينا مع الزبده. بسم الله. انا باش نسهل عليا التوراق ديال التخلط ديال هاد الزبده هذه غادي نجيب الحكاكه وغادي نحك هاد الزبده هذه باش دغيا تدخل ليا في السكر كلاصي. انا عندي واحد المناسبه وبغيت نشارك معكم الطريقه ديالتي ديال عجينه الصابلي. ان شاء الله ملي غادي نكون كنشكلها في فيديو قادم ان شاء الله غادي نصايب معكم بالتشكيل التسواق ديالو بالشوكولاط فانا غادي نخدم هاد الزبده هذه مزيان مع السكر كلاصي تندمج وتذوب. ندخل دابا الزيت ديالتي شويه بشويه مع السكر كلاصي ومع الزبده.
يدك كتكون سخونه هي اللي كتخلي الزبده تطلق. الحراره ديال اليد هي اللي كتخلي الزبده تطلق. كيف ما قلت لكم هاد الكميه كتعطي بزاف. واي تساؤل خليوه ليا في لي كومونتير نجاوبكم عليه. صافي غادي نزيد دابا الزيت ديالتي كلها. وغادي نزيد هاد حليب بودر. وغادي نزيد واحد راس المعلقه ديال النكهه ديال اللوز على هذا الشكل هذا. نكهه اللوز كتكون مره بزاف، ما تحاولوش تكثروا فيها لان غادي تخرج لكم في العجينه ويجيكم الصابلي خايب. صافي ملي غادي ندخل الزبده مزيان مع هادشي كلشي، ملي غادي ندخل الزيت والزبده والسكر كلاصي، غادي نبقى نزيد البيض شويه بشويه. النكهه ديال اللوز مجهده كنشم فيها انايا من هنايا. غنبقى نزيد دابا البيض شويه بشويه بسم الله. الزبده ما خاصهاش تبقى لينا كاع محببه في العجينه. في الخليط خاص الزبده تكون دابت كلها مزيان، ما تحسيش بها في يدك انت كتخلطي، والزبده ما تكونش في على شكل حبوب، خاصها تكون دايبه مزيان. غنبقى نزيد انا دابا الدقيق شويه بشويه. قلت لكم عندي كيلو، غنشوف شحال غادي ندخل. بسم الله. بطبيعه الحال كنغلبلو الدقيق ديالنا ضروري. صافي غادي نبدا ندخل كما قلت لكم. الدقيق كيكون دقيق ممتاز للحلويات، من الاحسن باش تعطينا كيجينا الصابلي زوين وهشيش وما يخسرش لينا في الطياب، ما يديفورماش في الطياب. صافي غنبقى ندخل انا شويه بشويه حتى نحس العجينه عندي في يدي القياس اللي بغيت فيها.
بطبيعه الحال دايره انا قبيصه ديال الملحه، نسيت ما قلتهاش، ضروري باش كتحيد لينا البسوليه ديال البيض والبسوليه ديال الدقيق، باش كتهرس لينا داك، تهرس لينا القوام ديالنا ما يجيناش باسل. وكل واحد على حسب الدقيق ديالو، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش. المهم غتردوا البال مع الدقيق ديالكم كيفاش داير باش ما يجيكمش مدقص ويجي ويتهرس لكم في الطياب ويتهرس لكم في التشكال. صافي انا غادي نزيد غير واحد شويه تقريبا باش كتجمع. نتوما كتشوفوا يعني راه تقريبا مشات دير ليا كيلو، غير على حساب كما قلت لكم الدقيق. انا ندخل غير شويه بشويه وغنعبر لكم في الاخر شحال غيبقى لينا ديال الدقيق. مازال يعني انا عندي الدقيق اللي ما كيشربش، مازال غنزيد الدقيق. صافي انا دابا الدقيق ديال العجينه ديالتي هي هذيك، كنحس بها فيها في يديا مزيانه. ما كنعجنوش، غير كنبقاو نجمعو، لان الصابلي يعني راه كتعرفوا بان عجينه الصابلي ما كتعجنش. لا بخوفه شويه غنزيدها. المهم تقريبا هزات ليا كيلو، يعني كيلو ديال الدقيق انايا اللي هز ليا. نتوما غادي تمشيو على حساب الكميه ديال الدقيق ديالكم. غنجمعها انايا ونرجع معكم ان شاء الله. صافي كما قلت لكم انا عجينتي هي هذه جمعتها، تقريبا هزات لي انايا كيلو نيشان. هي الدقيق ديالي ما كيشربش، جات على هذا الشكل هذا. ضروري ما تلقاوها بحال هكذايا بحيله مدرجه من الداخل فيها تدرجات، ما تكونش بحال عجينه. صافي غادي ها نتوما كتشوفوا القياس ديال العجينه كيفاش غتكون. انا غادي نحطها في الثلاجه كما قلت لكم واحد قياس ديال 3 السوايع ولا 4 السوايع 5 السوايع. المهم فوقاش قد ما جلست في الثلاجه قد ما جات لاباط زوينه وجا الصابلي ديالنا زوين، ما خفتو منه حتى حاجه. لان هو كتقادو الثلاجه بزاف، الثلاجه اللي كتقادو ماشي الخدمه، الثلاجه. غادي نخليو قلنا واحد 4 حتى 5 السوايع في الثلاجه. صافي ديك الساعات نشكلو معكم ونشوف نديرو قطاعات ونشوف باش غادي نخدم. صافي من بعد ما ارتحت لي انا العجينه ديالتي مده ديال كما قلت لكم 4 ديال السوايع حتى 5 ديال السوايع على حسب. المهم خاصها تبقى في الثلاجه واحد المده كبيره شويه باش تعطينا هذا يكون زوين. غادي ناخذ انا الميكا علاش غادي نخدم. غادي نقسم العجينه على 4 وندير فيها 4 ديال هذا الشكل ديال الصابلي. انا عندي واحد المناسبه كيفاش كنقاد هذا الصابلي هذا. صافي من طبيعه الحال كنردوه في الميكا دائما، كنخليهم داير مغطي في الميكا باش ما يكرمليناش.
اذا ناخذ انايا الرشامي ديالي، خديت انايا 4 ديال الشكيلات هكذا. نتوما ديروا الشكيلات اللي بغيتو. بسم الله. ونبدا نسرح العجينه ديالتي. مغاديش نخليها غليظه بزاف وما نخليهاش رقيقه بزاف. انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا بالنسبه للصابلي اللي كندير الا كانت عندي شي مناسبه. صافي ما كنكثروش فيه هذا الدلاك، ما كنكثروش فيه هاد التوراق، كتكون شويه دقيقه. غنبدا انا بهذه ان شاء الله. بسم الله. نجيب اللاطه ونرجع معكم. الا كاين ورق الزبده تزيدوا ديروه فوق اللاطه. انا ما عنديش التلاليه، ماشي مشكل، لان اصلا الصابلي راه فيه الزبده، يعني غادي نديرو غادي يجينا مزيان، ما غاديش يلصق. صافي انا غادي نهز هكذا ها، وحنا كنهزو في، نحاول نهز غير بيديا كاع بلا ما ندير الموت. الحاجه اللي غنقول لكم هي انكم ما تعجنوش العجينه، تجمعوا غير هكذا ها. بالنسبه للمبتدئات اللي كيخافوا من الصابلي، الصابلي راه ساهل، ما فتو منه والو ان شاء الله. كيف ما تعلمنا كاملين غنتعلم، كيف ما تعلمتوا انا وتعلموا شحال من حدا غير بهذه الطريقه هذه غنتعلموا كاملين ان شاء الله. ما تحاولوش تعجنوه نهائيا، لان العجينه ديال الصابلي ما كتعجنش. الا تعجنات كتجي خايبه وكتجي قاصحه وكتبقى تكسر في الطياب. صافي كما قلت لكم غنستمر على هكذا حتى ان شاء الله نسالي نسالي هاد العجينه الاولى ونعاود نكمل معكم العجينه الثانيه. صافي انا غادي نكمل هنايا، غادي ندير الشكل الثاني. كنطبقو مزيان وكنخلي ما كنخليوش غليظ، لان غنديرو وحده فوق وحده. كنرققوها شويه باش ما تجيناش الحلوه غليظه ولا الصابلي غليظ. كنحاولوا نرققو شي شويه باش كيجينا القياس اللي بغينا، وكنخدموا العجينه غير شويه بشويه باش ما نخسروش العجينه كلها. انا غادي ناخذ دابا هاد القطعه هذه على هذا الشكل هذا. بسم الله. من الاحسن ما تديروش القطعه اللي مسننه بالنسبه للمبتدئين، لان كتعذب شويه. من الاحسن ديروا قطعه سامبل كيجي عليها هكذا. المهم انا غادي نستمر على هكذا. غادي نجيب شويه ديال الدقيق حدايا،
باش نبقى ندير الطابع ديالي في الدقيق باش ما يسقلياش فيه. باش ما يبقاش يلصق ليا في العجينه غادي ندير ليه هكذا. وحنا كنسوسو بالدقيق صافي كنديروا القياس ديال الحبات بحال باش ملي نلصقوهم يجيونا مقادين في التلصاق. انا غنحطهم في اللاطه وكنقربوهم حيت راه ما فيهمش الخميره، ما غاديش يتلاصقوا لينا في اللاطه، نخفتو والو منهم. نقربوهم وملي نحطوهم في اللاطه ونساليو نقادوهم بيدينا كامل، نضغطوا عليهم بيدينا باش يرجعوا يشدوا الفورمه ديالهم الاولى باش ما يجيوش مديفورميين في الطياب. انا هنايا غادي نخدم الشكل الثالث ولا الرابع. غادي ناخذ هاد الصواقه هادي وغنمشيو هكذا. حنا كنديرو في الدقيق باش ما تبقاش تلصق لينا القطعه على العجينه. صافي انا غادي نهز نحطها في اللاطه، وملي نسالي ان شاء الله الطياب ديال الصابلي ديالي غنرجع معكم ان شاء الله نوريكم كيفاش جا. صافي بعد ما طيبت انايا الصابلي ديالي جا على هذا الشكل هذا. درت هنايا هذا الشكل هذا على شكل الشجره. غادي نزولكم ان شاء الله هنا بشي حاجه. المهم غادي فيديو واحد اخر ان شاء الله غنشارك معكم الزواق ديالو. كيجي هكذا ما كتكثروليش الطيب باش ما يجيش محروق. صافي هنايا خديت هنايا على شكل طوير حتى هو غادي نديرو شي تزويقه من سميتو بالشكلاط. هنايا ان شاء الله هنايا درت هذا الشكل هذا مع هذا الشكل هذا غادي يجيو واحد فوق واحد. يجي على هذا الشكل هذا، يجي على هذا الشكل هذا كما قلت لكم. غادي نصايبو حتى هو ان شاء الله ملي نبغي نفينيو غادي نديرو معكم على هكذا. هذا كان درت له بحال هكذا ودرت هذا واحد فوق واحد هكذا غيكون هكذا. صافي كما كنقول لكم الا عجبتكم الفيديو ان شاء الله بطبيعه الحال وصلوها لاعلى مشاهده وديروا اللايك، بارطاجيوها مع الناس ديالكم، واشتركوا وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. اللي مازال ما اشتركش يشترك مرحبا به، واللي مشترك شكرا بزاف، واللي جديد في القناه كنقول له مرحبا بك والف مرحبا. كنتمنى من عند الله هذا الفيديو تستافدوا منه شي حاجه. انايا غير عندي واحد المناسبه ودرت الصابلي وقلت ضروري ما نصوروا معكم. اما الصابلي كلشي كيعرف يديرو و كاين اللي كيصدق ليه كاين اللي ما كيصدقليش. المهم هذه هي طريقتي في الصابلي. كنقول لكم شكرا بزاف حتى الفيديو القادم ان شاء الله. خليكم على خير.